السلام عليكم اخوان، معكم سيمي كريبتو. فيديو جديد. المهم اخوان، هذا الفيديو هذا الكماله ديال انفومون، ونفس الوقت هو اخر فيديو غنديرو على الانفومون. المهم قبل داكشي كامل، باش نبداو على بركة الله، ديروا واحد like وواحد commentaire زوين، والاخوان اللي باقي ما دار subscribe يدير subscribe، يعاوننا باش نزيدو اننا نخدمو ونزيدو اننا نقدروا نقلبوا على شي حاجة اللي مزيانه وتشجعونا. donc الاخوان ندخلوا على بركة الله. كما كتشوفوا معايا، هذا صيفطته في الصباح، يعني قلت لكم راه غادي نشوفوا واش غادي يجمع لينا شي حاجة في ديك ال sprite ولا لا. في ال total ملي جمع ما جمعش بزاف صراحه، صيفط واحد ثلاثة المرات، جاب لي تقريبا واحد جوج ديال ال sprite ولا وقيلا شي اربعة ولا خمسة ديال ال sprite صراحه. ماشي اللي غادي تصوفيك، يعني اللي غادي تخليك انك تقدر تطلع ال level. donc ما يمكنش تطلع ال level بديك ربعة، غاي خصنا 50. يعني الطريقة اللي قلت لكم ما غتنجحش، يعني غاي خصنا انفيستيو. في حاله ما كنتوش باغيين انفيستيو الاخوان، غادي تحتم عليكم الامر انكم تعاودوا تكريو compte يعني من الاول. يعني مثلا ما عندكش باش انفيستي فيه، ولا مثلا ما قادرش، يعني غاي خصك تكري compte من الاول، ولا تبقى تفارمي كل مرة ديك اللعيبة ديال ال sprite حتى تجمع 50، ولكن موراها عاود تحتاج عاود ال sprite. donc ديما غتبقى تحتاج داك ال sprite. وغالي صراحة، غالي وقاصح شي شوية انك كل مرة تشريه، يعني ما يمكنش انك كل مرة تبقى تشريه، خصوصا انه الا بغيتي تشري غير 130 تيتقاموا عليك تقريبا 7 دولار، يعني ماشي سهلة لشي واحد اللي مثلا باغي يربح، وحنا ما عارفينش ال game واش نقدروا نربحوا ولا لا. المهم اخوان، نصيحة ماشي نصيحة استثمارية صراحه، ماشي ننصحكش انك تستثمر فيه. donc حاول انك الا قدرتي تعاود compte عاودو، يعني ولا مثلا كنتي ما خسرتيش مثلا هاد sprite في الاول، donc بلا ما تعاود ال compte ديالك اخدم به. غيكون عندك اصلا 50 ديال sprite دغيا دغيا تجمعها، ما تخسرهاش. سير حطها في ديك ال land وفارمي ال land باش تطلع ال level. ولكن المشكل الثاني الاخوان اللي هو توابا اشنو هو؟ هو دابا غتبغي تاتاكي غاي خصك عاود داك sprite عاود، donc غطيح في مشكل ديال sprite. يعني sprite راه مهم بزاف، يعني غتحتاجو في جميع الطرق، غتطيح في انك غتحتاجو. donc هو اكثر حاجة غتلقاها خصك تانفيستي فيها، وخصوصا دابا تا الساندويتش مثلا انايا راه حاصل فيها، خصني انفيستي فيه. المهم ماشي مشكل، انا نحاول انفيستي فيه شي شويه، خصوصا الساندويتش مثلا رخيص، ماشي بحال مثلا هاد sprite هدايا. ماشي مشكل، نحاول انني دابا نكمل هكا، نشوف شنو غيوقع ان شاء الله. غنحاول نجي لهنايا نشريو داك sprite باش تفهموا الاخوان بلي ديك sprite راه غتبقاو ديما كتحتاجوه، donc ديما غيبقى عنده ديك القيمه. حنا مثلا دابا هنايا غنكونوا محتاجين، المهم غنجيب تقريبا غنشري هاد 100 كامله. غنجي لهنا كما غتشوفوا معايا حاليا، غندير confirm، ما عرفتش اش ما بغاش. المهم نعاودو من هنا، غنديرو هكا، نديرو confirm، ما بغاش الاخوان. نعاودو من هنا نشوفو هذا مثلا شنو غيوقع هنايا. المهم هذا بغا، donc غنحاول نشري حاليا هادو. نديرو confirm عاود. صافي الاخوان، هي تشرات، donc صافي شريناها كما كتشوفوا. normalement غي خصها تكون دازت، يا حيدوها رجعت 4 دولار. هنا غي خصنا نقلبوا عليها فين غتكون، نشوفوا هنا الا لقيناها. ما كايناش هنا وما كايناش هنا. وقيلا غتكون direct دخلت لل game. نعاودو نتيستيو هنايا نشوفو واش غتبان هنا. هي دخلت الاخوان، هي 60 حبه. المهم اللي شريت غنابغريدي دابا هاد ال land هذا. كما كتشوفوا ها هو تابغريدا. غنديرو شنو غنحطو فيه؟ هنا كاين workshop، اصلا déjà عندنا كاين chef corner. وعندنا ال farm، حنا خصنا ال farm الاخوان هو اللي محتاجينه، donc غنختارو اننا نديرو ال farm. صافي غيبداو يقادو لينا هنايا ال farm كما كتشوفوا، داكشي واقيلا دغيا دغيا. صافي تقادو هدايا. هنايا غنجيو نديرو اشنو خصنا. عندنا الزرع، donc غي خصنا عاود نديرو هنا نصيفطو هادو هما يخدمو لينا في الزرع. وإلا مثلا بغيتي ت upgrader هاي خصك عاود تخسر الاخوان. donc حاولنا دابا نديرو غير هكا، يعني نفارميو هادو. غنجيو لهنا كذلك ن upgrader يو هذا، صافي تيت upgrader. donc الاخوان المهم غنحاولوا اننا ان شاء الله نبقاو نزيدو ن upgrader يو. حاليا الا بغيت ن upgrader يها غتقام عليا عاود غالية شي شوية. ودابا حتى هنا الا بغيت ن upgrader كما غتشوفوا خصني 100، يعني شي شوية قاصحة صراحة باش ت upgrader يها 100. المهم دابا upgrader يناها ل level 2، donc ان شاء الله من هنا لقدام نقدروا نزيدو نطلعوها. هذا هو المهم الاخوان. كما شفتوا ضروري كان خصني investir، ضروري خصني نزيد investir اصلا، يعني كتلقى راسك ضروري محتم عليك انك تشري، خصوصا ان هاد les farms هادو باش تقدر تفارمي الساندويتش غاي خصك ضروري يكون عندك هاد الشيء هدايا، يعني ضروري غاي خصك هاد اللعيبات هادو. زائد الاخوان باش تكونوا عارفين واحد القضية بلي راه هاد اللي دابا درتها راه هادي هي مثلا هي ال farm الاولى، فهمتوا؟ راه باقي ملي كنتو كتشوفوا معايا غتلقاو بلي كانوا كيبانوا ثلاثة، كتبان هاد ال workshop وال farm وداك ال corner اللي كان حتى هو على اليمين، هذاك الاخوان هو فين تيكون الساندويتش. donc هادي اللي درت انايا يلاه تتجيب لك الزراع، وديك الساندويتش هو اللي تيتفارم باش كيعطيك الساندويتش، ولكن داك الساندويتش باش ديرو غيخصك هاد الزراع هذا، يعني ضروري هاد الزراع منه باش انك تقدر دير داك الساندويتشات، فهمتوا؟ donc ماشي مشكل، نحاول انني دابا نخدم بداك الساندويتشات اللي كنشريهم من ديك ال market، يعني نبقى نشري 10 مثلا نخدم بهم، ومن بعد ان شاء الله عاود شي شوية ونحاول انني نزيد نشري 100 ون upgrader يها، وعاود يعطوني واحد البلاصة باش انني ندير داك ال corner، وتا هو نبدا investir فيه حتى هو. ديك الساعة ما ممكن انني ما نحتاجش investir، حيت غيكون عندي ديك الساعة الساندويتش فين كنديرو وعندي الزرع فين نجيبو، donc صافي غيكون داكشي perfect، يعني غيكون كلشي هو هذاك. وهادشي اللي خص يكون. المهم الاخوان هادشي اللي قلت لكم ماشي نصيحة استثمارية، انا تندير هادشي هدايا، ممكن يصدق ممكن ما يصدقش. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، يقدر يكون غدا يقدر يكون بعدو. المهم غنشوفوا غدا ان شاء الله الا كاين شي حاجة نقدروا نشرحوها نقدر نشرحها لكم، ما كاينش حتى شي نهار الاخر. ولكن الاخوان ما تنساوش راه كاين تيليجرام كنلوح فيه بزاف ديال الحوايج كل نهار، اللي بغى يدخل غيلقى lien في ال description، حاولوا تدخلوا. وهادشي اللي كان في الفيديو. المهم الاخوان كان معكم سيمي كريبتو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، و peace.